أهلا بالجميع. مؤخرا الكثير من الناس اللي يشتغلوا في السعودية وصلتهم رسائل من منصة قوة سببت لهم شوية قلق، فلو كنت واحد منهم أو كنت مسؤول في منشأة، هذا الشرح راح يوضح لكم كل شيء عن المهلة الجديدة هذه وتأثيرها المباشر. مهم جدا نفهم تفاصيل هذا الإجراء لأنه جزء أساسي من تنظيم سوق العمل حاليا. تمام، الرسائل التحذيرية هذه خلت الناس كلها تسأل إيش القصة؟ في الدقائق الجاية خلونا نفكك هذه الرسائل ونشوف وش معناها الحقيقي بالضبط وكيف راح تأثر بشكل مباشر على الشركات وعلى العاملين كمان. شوفوا، أهم شيء في الموضوع كله هو هذا التاريخ 30 يونيو 2026. احفظوا هذا التاريخ كويس لأنه هو الخط الأحمر، هو الموعد النهائي اللي ما بعده أي فرصة ثانية. كل كلامنا اليوم راح يكون عن اللي بيصير قبل هذا اليوم واللي بيصير بعده. طيب خلونا ندخل في صلب الموضوع ونبدأ بالتحذير الرسمي نفسه. منصة قوة وش قالت بالضبط وكيف هذا التحذير ممكن يأثر على وضع الشركات والعاملين فيها؟ عشان نعرف الحقيقة كاملة، في ناس سألوا حساب العناية بالعملاء في منصة قوة سؤال مباشر وواضح، وهذا هو السؤال. الجواب اللي جاء منهم هو أساس كل شيء رح نشرحه اليوم، وهو اللي بيحدد إيش لازم كل واحد يسوي. وهذا كان الرد الرسمي، رد صريح جدا وما فيه أي مجاملة. ركزوا على كلمتين هنا: تلقائيا وكامل المبالغ. يعني الموضوع بيصير أوتوماتيك، ما في تدخل بشري، والمسؤولية المالية كلها عن كل يوم تأخير رح تقع على الشركة. منصة قوة ما اكتفت بالتحضير بس، لا، هي قاعدة تقول اتحركوا الحين. النصيحة واضحة وصريحة، لازم تضبطوا الأوضاع من بدري، لأن أي واحد ينتظر لآخر لحظة ببساطة هو قاعد يجمع ديون ومخاطر قانونية على شركته. الحين خلونا نتخيل المشهد بعد ما تخلص المهلة. وش هي العواقب الحقيقية لو الشركة ما التزمت؟ التأثيرات رح تكون قوية ومختلفة، سواء على الشركة أو على العامل. الصورة هنا تلخص الوضع تماما. الشركة راح تتورط في ديون ومشاكل قانونية ما لها آخر، والعامل وضعه بيكون أصعب وأصعب. راح يلاقي نفسه عالق في البلد، لا هو قادر يسافر بشكل نظامي ولا هو عارف إيش مصيره. يعني كل طرف بيواجه مشكلة كبيرة لكن من نوع مختلف. لو نركز على الشركة، العواقب ثلاثة وما فيها أي مزاح. أول شيء، العامل هذا خلاص ما عاد مسجل على اسم الشركة رسميا. ثاني شيء وهو الأخطر، كل ريال تأخير على الرسوم بيتحول لدين رسمي على الشركة. وثالث شيء فوق كل هذا بتجيها غرامات إضافية لمخالفة أنظمة العمل. وهنا نيجي للسؤال اللي يقلق كل عامل. طيب الشركة أسقطت اسمي من سجلاتها، أنا وش مصيري؟ وش الخيارات اللي قدامي؟ الحقيقة الوضع هنا مش واضح 100%، لكن اللي نعرفه مقلق شوي. العامل هنا يطيح في ورطة حقيقية، ما يقدر يطلع خروج نهائي لأن إقامته بتكون منتهية. الحل الوحيد الواضح قدامه هو إنه يدور على كفيل جديد وينقل كفالته. لكن المصيبة الأكبر هي الغموض. هل بيعطونه مهلة يدور فيها على شغل ولا على طول رح يعتبرونه متغيب عن العمل؟ هذه النقطة بالذات تخوف لأنها بتعقد الأمور أكثر وأكثر. سؤال مهم جدا، هل هالكلام هذا يشمل كل الناس؟ ضروري نحدد بالضبط مين الفئات اللي لازم تنتبه لهذا القرار عشان ما يصير في أي لخبطة. خلونا نشوف مين اللي لازم يتحرك فوراً. الموضوع هنا بسيط وواضح. القرار هذا موجه بشكل أساسي ومباشر للعمالة المهنية، هم اللي جتهم الرسائل وهم المعنيين بالموضوع. أما العمالة المنزلية فما لهم أي علاقة بالقرار هذا، أمورهم طيبة. ونفس الشيء لعمال شركات الاستخدام، بشكل عام هم غير مشمولين إلا لو جتهم رسالة تحذيرية خاصة فيهم. لحظة، في نقطة تفصيلية هنا لكنها مهمة جدا بخصوص عمالة شركات الاستخدام. لو في عامل منهم وعليه بلاغ تغيب عن العمل، هو يقدر ينقل كفالته، نعم، لكن بشرط. الشرط هو إنه لازم ينقل على منشأة تجارية، يعني شركة أو مؤسسة. ما يقدر ينقل كفالته على كفيل فرد ويشتغل كعامل منزلي. طيب خلص، فهمنا المشكلة وشفنا قديش هي خطيرة. الحين نيجي للجزء الأهم، الحل. وش لازم تسوي الشركات والعمال عشان يتجنبوا كل هذه التعقيدات؟ الخبر الحلو إن في خطوات واضحة وعملية ممكن الواحد يبدأ فيها من اليوم. العملية كلها اسمها تصحيح الوضع. لا تفكروا فيها كأنها عقوبة، لا، شوفوها كإجراء وقائي، كخطوة استباقية تضمن أن الشغل ماشي في السليم وقانوني 100%، وتحمي حقوق الكل قبل ما نوصل لمرحلة الخطر. يعني باختصار، الوقاية خير من العلاج. الحل كله يتلخص في 4 خطوات سهلة ومباشرة. أولاً وأهم شيء، أي رخصة عمل منتهية تتجدد على طول وبدون أي تأخير.
ثانياً، لو الشركة ما تبغى العامل يكمل معاها تبدأ إجراءات نقل كفالته من الحين ما تنتظر. ثالثاً، طبعاً لا تجديد ولا نقل بيمشي إلا لما تكون كل الرسوم الحكومية مدفوعة ومتساوية. ورابعاً وأخيراً، مهم جداً البحث عن أي مبادرات حكومية ممكن تسهل العملية، مثل مبادرة الاندماج في سوق العمل والاستفادة منها. خلوني أرجع وأكد على هالنقطة مرة ثانية لأنها أخطر شيء من الناحية المالية. تخيلوا في عداد شغال، كل يوم يمر والرخصة منتهية، العداد هذا يزيد الدين على الشركة. لما يجي يوم 30 يونيو 2026 خلص العداد يوقف والرقم اللي وصل له بيتحول لدين رسمي مسجل على الشركة. وقتها ما في أي مجال للنقاش أو التسوية. وفي النهاية، السؤال هذا موجه لكل صاحب منشأة وكل مسؤول. الوقت يمشي بسرعة والمهلة واضحة مثل الشمس. هل بدأت منشأتكم تتحرك؟ هل في خطة واضحة لتصحيح الأوضاع؟ تذكروا، الاستعداد من الحين مو رفاهية، هو ضرورة عشان تحموا الشركة وتحموا مستقبل الناس اللي شغالين فيها.